عبد الله بن عباس يقول: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس. يعني طبيعة النبي صلى الله عليه وسلم، الأصل في النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل عليه السلام، وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن. فلرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة صلى الله عليه وسلم. هذا الحديث يبين لنا اليوم النبوي في رمضان. لو تأملتم في هذا الحديث المبارك أن عبد الله بن عباس يشير لمعنى دقيق جدا جدا. عبد الله بن عباس لا يخبرنا عن تفاصيل يوم النبي صلى الله عليه وسلم، يعني بيصحى وبيعمل ايه، بيختم كم مرة، بيقرأ قد ايه، مش عارف ايه. لا لا، هو أعطاك معنى، وهذا المعنى أنت تتخيل المبنى من ايه، من خلال تأملك وتدبرك لهذا المعنى. هو بيقول لك أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عمله بيتضاعف في شهر رمضان. هو طبيعة النبي أنه كان أجود الناس. وطبعا الجود ليس مرتبط فقط بالإنفاق. ابن القيم رحمة الله عليه ذكر عبادة الجود، وذكر منزلة الجود، فعدد ما يقرب من 10 أنواع من أنواع الجود، في الجود بالنفس، والجود بالمال، والجود بالوقت، والجود بالعلم. فالنبي صلى الله عليه وسلم طبيعة النبي كان أجود الناس، لكن في رمضان كان الموضوع بيختلف. فبيقول لنا إيه: وكان أجود ما يكون صلى الله عليه وسلم في رمضان حين يلقاه جبريل. الله أكبر. طيب، كان عما بيلقاه جبريل، يا ترى نوع اللقاء ده إيه؟ لقاء العظيمين، أشرف وأجل أمين في السماء مع أجل إيه؟ مخلوق في الأرض خلقه الله سبحانه وتعالى من البشر، وهو النبي صلى الله عليه وسلم. يا ترى عنوان الجلسة بتاعتهم هتكون إيه؟ يا ترى عم الكبار بيقعدوا بيتكلموا في ايه؟ ممكن بسبب المادية وبسبب الاشتباك الكتير والاحتكاك الكتير مع الحياة، لو احنا تخيلنا النهاردة ان في 2 كبار قعدوا مع بعض، يا ترى هيتكلموا يقولوا ايه؟ ممكن نقول مثلا هيتكلموا على السياسة، هيتكلموا امور السياسية، هيتكلموا في الحرية، هيتكلموا في امور معينة. لا، لكن بمعيار سماوي هؤلاء اذا جلسوا كانوا يتأملون ويفتشون ويعايشون هذا الكتاب، يتفقدون كتاب الله سبحانه وتعالى حين يلقاه جبريل. وكان يلقاه في قد ايه بقى؟ في كل ليلة من رمضان. يبقى الموضوع كل ليلة من رمضان، مش ليلة ولا ليلة القدر فقط، ولا ليلة من ليالي العشر، ولا لا لا، كل ليلة. رمضان 30 ليلة، يبقى 30 ليلة، 29 يبقى 29. طيب، يا ترى كان بيعملوا ايه؟ فيدارسه القرآن. فرسول الله صلى الله عليه وسلم أجود بالخير من الريح المرسلة. يا سلام يا سلام. يعني ابن عباس بيقول لنا إن النبي صلى الله عليه وسلم كان أجود الناس، ده الطبيعي. بيجي رمضان كان بيكون أعلى حاجة. طيب، قول لنا السر يا ابن عباس. فيقول لنا إن السر فين؟ أن جبريل كان يدارسه، كأنه عاوز يقول لك المولد، مولد الطاقة، مولد التضعيف للأعمال. جه منين؟ إن الجود كان درجة معينة، إيه اللي خلاه يبقى متضاعف هكذا؟ فكان ماذا يحدث؟ فيدارسه القرآن. إيه اللي يحصل عند النبي صلى الله عليه وسلم؟ فرسول الله أجود بالخير من الريح المرسلة. الريح المرسلة دي بتخصني أنا فقط؟ يعني الريح دلوقتي عم بتيجي، بتحس إن هي بتيجي عندنا إحنا بس، ولا بتعم الجميع كل الأماكن؟ وهذا الحديث فيه إشارات أعلق على قليل منها. الإشارة الأولى إن في منهجية التجويد والتجديد لرمضان. فين دي بقى؟ واحد، هو قال لنا الموضوع جاي إزاي. ابن عباس قال لك رمضان، جبريل، قرآن. ذكر لك 3 حاجات. ذكر رمضان، ورمضان ده خاص بمحمد صلى الله عليه وسلم فقط؟ لا، أنتم تشهدون رمضان. حين يلقاه جبريل، الصحبة الصالحة. طيب، الصحبة الصالحة ديت بيتقابلوا على إيه؟ على حروف ومعاني القرآن، فيدارسه القرآن. فكأن القرآن كان هو المولد مع الصحبة الصالحة في الليلة الرمضانية.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان